وحياني الله تشت السردين وصل 40 درهم الكيلو. السردين اللي كان شحال هادي ب2 دراهم. ها السردين اللي كانوا كيضحكوا علينا دوك الاغنياء، كيقول لك كلوا راه فيه كل شيء، باش هما يضربوا داك الحوت الابيض. هذاك اللي كانوا كيضحكوا علينا به شحال هادي ولا ب 40 درهم. ها كنعقل على الكروفيت، واحد الوقيته كان كيدير 40 درهم، ال sole 50. السردين، وعندنا جوج بحورات، عندنا بحر ومحيط قداش. مهمتي دابا بغيت نسولكم المسؤولين، هذا البحر هذا اللي كتبيعوا فيه وكتشريو كيما بغيتو، واش كتسقيوه؟ واش كتغرسوه؟ واش كتزرعوه؟ واش كتوكلوا الحوت؟ واش كترعوه؟ ياك نتوما كتصيدوه، ياك ها كتحصدوا الغله. ايوا خويا حيدوا المصاريف ديال الصيد والقنص والحصد، وخذوا واحد الثلث ولا الثلثين وخليو للشعب الحوت، خليو ياكل اصاحبي. راه عيب، اقسم بالله راه عيب، عيب هادشي اللي كديروا فيه اصاحبي. وزير الصيد البحري، والشتا والامطار والغابات والجفاف، واش نتوما فين ما كان عندكم شي مشكل بغا تخرجوه فينا؟ ها نظمنا كاس العالم، كاس افريقيا، فرحنا به، شفنا الضواو وشفنا التيرانات شاعلين، غنوضو نخلصوه سردين. تقاو الله، تقاو الله، راه ما عرفتش كي كديروا كترقدوا بالليل. تقاو الله.